يا هاجسي لك في الحنايا معازيب ومن جم فكري تتروى المحيمه وفي محزمي منق الرصاص متاذيب والشك زايل والنوايا سليمه والشعر ادب مربوط في حسن سليب اجنبه وجه الردى والنميمه وافخر اللي سقته على الشبل والذيب وحشمه لمدح رديه الشكيمه وافخر اللي سقته على الشبل والذيب وحشمه لمدح رديه الشكيمه لو الشعر متمليا عارضه شيب ودمعه على خده سوات اليتيمه تناقلت فيها الليالي المشاعيب ولعاد يعرف صاحبه من غريمه وجهه تشوه عقب كثر الهناديب ومثل ما قيل مخالطه السيل ديمه ولولا الردى لولا الردى ما حد عرف قيمه الطيب ولولا المواقف ما عرفت الصتيمه والتجربه تجلي عن ظنونك الريب وتعلمك فالناس معدن وقيمه والتجربه تجلي عن ظنونك الريب وتعلمك فالناس معدن وقيمة والعذر بعض أحيان سد المطاليب وأحيان أقبح من ذنوب وخيمة وقفايتك لا من نصتك المواجيب ردات حظ وشين طبع وهزيمة وقفايتك لا من نصتك المواجيب ردات حظ وشين طبع وهزيمة وإن جاك منه جودتها السلاليب لا تسفه وتخيب بها العزيمة ابذلها المجهود بالجاه والجيب حسب استطاعاتك يا مال الغنيمة وعقبه عقبه تعداك الملامات والعيب وتكسب بياض الوجه قدر وحشيمة وفنجال ما تنكح عليها الشراريب خسارة النار بوسط الهشيمة. سلامتكم. أيوة خسارة النار بوسط.